بسم الله الرحمن الرحيم. تحية لكل متابعين الغالين، يا رب تكونون بخير وصحة وسلامة. نبدي الفيديو نقول اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. طبعا هذا بديت وياكم من قعدنا الصبح، هذا الفطور الريوق بيض، وكنا طالعين بشغلة قبل الريوق. جبت وياي هذا الكاهي، كاهي بالجبن. هنا حميت الشيرة ودرتها فوقها او القطر ودرتها فوقها، وبعدين خليت الجيمر وتريقنا وسهمكم العافية. وطبعا تأخرت عليكم والله. بنات، حاطة أنا مسوية عندي فيديوهات وحارة الدنيا، حارة حر مو طبيعي، مخلينا واحس. هنا أنا بديت أعجن، هذا روتيننا اليومي، بس العجين بين يوم ويوم، كل يومين والثالث نعجن. هذه طبعا الحصة مال هذا الشهر مالت الطحين فد مرة ما تفيد، يعني لا تنعجن ولا تنخبز. وهاي بلشت أعجن. جبنا والله جبنا شو اسمه طحين، أنا ما أعرف ليش وقفت الصورة. جبنا طحين خباز وبديت أخلط وياه على مود ناس تشيل ناس. وهذا عجيني للبنوتات المبتدئات، هذا العجين دائما الانجانة تكون نظيفة من العجين. خلصت خليت خمرة وهاي دا اقول لكم بايد وحدة عجنت والايد الثانية ما بيها شي. هنا أنا نقعته شوية ورجعت رديته، احنا نقول ان نرد العجين، رديته هم شوية، ملجت شوية بيه وبعدين رديته وخليته الماء اختمر. وبلشت اسوي بالغدا. وغدانا بما انه عاجنين، غدانا كباب طاوة، عروق طاوة. و ها ورا ما خلصت العجين رحنا للسوق، انا وابونا رحنا للسوق تسوقنا. كانت الفواكه حلوة، هذا كرز وعنب، عنب اسود وعنب ابيض، وموز وتين ونمو حامض، وبعد الجبنة، اي هاي الفواكه. وبعدين وجبنا رقي، هاي الرقية طلعت لا طعم ولا ريحة، ما اعرف شو جار رقي السنة. الرقي السنة فد مرة ما يفيد، يا رقية نجيبها لا طعم ولا ريحة. هاي لوبيا وطماطة، وهذه دائما نجيب هذا التشيس الكبير، البصل والبتيتة، كل وحدة تشيس، باذنجان وخيار. وهاي الخضرة قعدت ألقطها لأن الخضرة بنات ما قلبي يسوي إلا أني بإيدي، قلبي يرتاح لما أني بإيدي أنظفها وأغسلها بإيدي، لأن هذه الخضرة تحمل هواي أشياء وجراثيم لأن قريبة على القاع. هنا هذه اللوبيا، وبلشت هنا وحدة من الأميرات قامت تخبز، وأني صورتها، أخذت لها كم لقطة وهي تخبز. وكملنا، وهذا. وبنات ال like خو ما نسيتوه، بس اذكركم بيه فضلا وليس امرا. الما يعجبها لا تخلي، بس اللي يعجبها وتريد ترفع قناتي تخلي لي ال like. وهذه الخضرة همينة قعدت اغسلها، قلت لكم الخضرة الا بايدي اغسلها، انظفها واغسلها، خلي لها شوية ملح وشوية هذا خليت شوية خل وانقعها، خليها بعد 10 دقايق هيجي، وارجع اغسلها مرة ومرتين وثلاثة واربعة وخمسة الى انا اشوفها تنظف. هيجي صارت. هاي هي بعد، لانه قريبة هي على الارض. وهذا الكباب أنا سويته، كباب لحم وبتيتاية صغيرة، طماطاية، يعني من كل شي من الخضروات، وأبرشهن. وبعدين هنا عندنا أول شي بالإنجانة الحمراء هذه بدون لحم بس خضروات، وهذا باللحم. كلكم تعرفون عندنا واحدة من الأميرات نباتية. وهاي وقفن اثنين من الأميرات قامن يقلن، وحدة تقلي وحدة تطلع. قلينا بوتيتة وباذنجان وسوينا لوبيا والكباب وزلاطة وخير من الله. اللهم يديمها نعمة ويحفظها من الزوال، آمين رب العالمين. وهذا غدانا وسهمكم العافية حبايب، تمنيتكم ويانا، والحمد لله والشكر على النعمة، خير وبركة. هذا غدانا، وحبيت أطل عليكم، وهسه أقول لكم مع ألف ألف سلامة.